المهرج كانسيلو لدينا الأفضل بالتاريخ. كانسيلو وبعد مباراة البرتغال مع تشيك والفوز والريمونتادا بيطلعوا بيقول لدينا أفضل لاعب بالتاريخ اللي هو الدون كريستيانو رونالدو، وإنه كريستيانو دائما بيشجعنا وبيحمسنا، وكان هو السبب بالريمونتادا اللي صارت وإنه نرجع نفوز على تشيك. وبيرجع بيقول كانسيلو إنه في بعض من اللاعبين مش من الضرورة أبدا إنهم يصنعوا أو يسجلوا، بيكفي وجودهم بالملعب لحتى يكون ملهم للفريق لحتى يفوز، وهيدا هو دور كريستيانو رونالدو. صراحة كانسيلو بعد ما مسحوا فيه الأراضي مشجعين البرتغال ومشجعين كريستيانو رونالدو بيطلعوا بيقول هذا التصريح. وبضيف كانسيلو بيقول إنه نحن بالبرتغال بيقولوا عن كريستيانو إنه هو بطل الشعب. فعلا انت كبير يا الدون يا كريستيانو، انت ملهم داخل وخارج الملعب لانك فعلا اسطورة كرة القدم. اعطونا رايكم بتصريح كانسيلو وسلام.